ونشكر الاخوان المنظمين على تفاعلهم السريع مع هذا القرار الجائر والحضور امام وزاره التربيه للتعبير عن رفضهم واستيائهم من هذا القرار الجائر. انا اكد على نقطتين، ان مثل ما تفضل النائب السابق حسين البراتي، قضيه تواجدنا يجب ان يكون في المكان الصحيح. غير ان الكويت حصلت على مركز انساني، هناك اتفاقيات وقعتها الكويت اللي هي متعلقه بحقوق الطفل ومتعلقه حتى بالدستور الكويتي في الماده 13 ان التعليم جزء اساسي من ركائز الدوله، والدوله متكفله به ومتكفله برعايته. اليوم خلت وزاره التربيه بهذا الامر، لذلك احنا مطالبين الان بالتحرك بشكل فعلي امام هذه الجهات الدوليه المعنيه بحقوق الطفل، اننا نحن في الكويت لو طفنا حصلنا على المركز الانساني بينما يحرم الطفل من ممارسه اقل حقوقه اللي هو التعليم. لذلك نحن نتكلم عن قوانين دوليه الزمت جميع الدول، والكويت احدى الدول الموقعه على هذه الاتفاقيات، ولم تحدد جنس الطفل، لم تذكر ان كان من ابناء البلد ام من غير ابناء البلد. ابناء البلاد هم ابنائنا، لذلك نحن متضامنون معهم الى ابعد مدى. وهذه القضيه مثل ما تفضل الاخوان المنظمين هي قضيه انسانيه بحته، ليست سياسيه حتى يتكسب منها البعض او نثيرها للاستهلال الاعلامي. نحن اليوم جادين، نحن نتالم كثيرا عندما نرى اطفالنا بهذا السن ممنوعين من حق التعليم. جميع دول العالم بما فيها الكويت تضخ الاموال لمحو الاميه. ناتي في الكويت ونتاخر عن الركب ونمنع اطفال بعمر الزهور عن ممارسه التعليم حتى نجعل مجتمع متعلم، مجتمع متثقف. لذلك انا اكرر قضيه انه يجب ان يكون هناك تحرك سريع لوقف مثل هذا القرار الجائر امام الجهات المعنيه حتى نعلمهم ايش قاعد يصير عندنا في الكويت. الكويت من مركز انساني الى لا انساني، وانا اطالب الجميع، هذه قضيه انسانيه، اطالب الجميع ان يتضامن مع هؤلاء الاطفال حتى باذن الله يسقط هذا القرار الجائر.